اليوم جيت لكم بواحد الوصفة اللي غتكون هي المنقذ ديالكم فيما يخص البقايا ديال الفيلو. بزاف ديال النساء منكم من يحضروا المعسلات الرمضانية شاطط ليهم الورقة ديال الفيلو. هذا حل من الحلول باش ما تضيعوش فيها وباش تستخدموها ك لا باز ديال لي كيش ديالكم في العاود اللي توجدوا العجين الخاصة بها. مرحبا بكم في القناة ديالي. الاسم ديالي هو مريم اللي كيشاهدني لأول مرة. هنا كما كتشوفوا خديت ورقة الفيلو اللي كنت قمت بالاعداد ديالها مسبقا. غير تاكدوا من ان ورقة الفيلو اللي تستخدموها ما تكونوش عجنتوها بالماء ديال الزهر. هذه ورقة ديال الفيلو اللي انايا كنت خدمتها كانت مخصصة للمملحات ديال رمضان، يعني ما قمتش بالجمع ديالها باستعمال ماء الزهر، استخدمت غير الماء العادي ديال الصنبور. هنا كنشدها كنقطعها على شكل مستطيلات ولا مربعات اللي غنحتاجهم من بعد باش نعمرهم في القوالب ديالي. هي حل من الحلول انكم ما تضيعوش فيها داكشي اللي كيكون بقى لكم من البقايا ديال ورقة الفيلو للمعسلات اللي كنتو صايبتوهم في رمضان. ممكن تستخدموها باش تصايبوا الاساس ديال لي كيش ديالكم في العاود لانكم تصايبوا العجينه لاباط بريزي. طريقة جد سهلة وغتوفر لكم العناء واقتصادية. غنحتاجوا البصلة كبيرة مقطعة مربعات متوسطة، غنوضعوها في المقلاة وغنضيفوا عليها السلامي. هنا استخدمت 200 غرام من سلامي البقري ديال لحم البقر. ممكن تعوضوه باي شاركوتري، بالجامبون، باي نوع من انواع ديال لي شاركوتري. ممكن تعوضوه بالكفته، بالدجاج، بالسبانخ. هذه حشوه ممكن تغيروا فيها نتومايا كما بغيتوا. غنحتاج 200 ملل من القشده طريه. هنا القشده الطريه راهي قشده طريه مخصصه للطبخ، حيت كاينين جوج ديال الانواع، المخصصه للطبخ والمخصصه للحلويات. غنضيفوا عليها 3 ديال البيضات حجم متوسط، وغنحتاج ملعقة شاي من الملح وملعقة شاي من الإبزار. غنضيفهم على هاد المكونات ديالي وغنقوم بإضافة ملعقة كبيرة من كزبرة اللي تكون مفرومة ناعمة، وغنضيف عليها الزعتر البري. ممكن تضيفوا الزعتر البري الأخضر. هنا ضفت اليابس حيت ما كانش متوفر عندي الأخضر. واخر شيء هو ضفت 180 غرام من الجبنه المفرومه، جبنه ايضام وجبنه البارميزان. بارميزان ولا ريجيانو بارميجيانو ممكن تستغناو عليه. ممكن تستخدموا غير نوع واحد ديال الجبن. ممكن تستخدموا ايضا جبن موتزاريلا، هذا على حسب الاذواق ديالكم. وممكن كاع تستغناو على الجبن في هذه الحاله. البيض والقشده الطريه والمكونات الاخرى هي كافيه لاعداد الحشوه ديال لي كاش. غنقوم بخلط العناصر ديالنا جيدا باش هذاك البيض يدخل في هذاك المكونات. وغناخد العناصر ديالي اللي تقلات واحد المده ديال 15 دقيقه، غنضيفها على السوائل. نتاكد من ان العناصر ديالي ما طيباش، ممكن تكون دافيه باش ما طيبش لنا داك البيض اللي هو كاين مع القشده. غنمزج هاد العناصر مزيان وغنقوم باعداد الاساس ديال لي كاش ديالي بالورق ديال الفيلو. غنخلط مزيان وغنخليها على جنب. كما كتشوفوا هذا هو القوام ديالها. انا خديت المول ديال المافن. ممكن تستخدموا اي مول اللي هو ديال لي كيك ديال المافن. ممكن تستخدموا حتى المول ديال لي طارت الكبار. غنحتاج الزبده 200 غرام من الزبده المذابه. ممكن تستخدموا غير نصف الزبده نصف الزيت. انا كنفضل انني نستخدم غير الزبده، وهنا زبده حيوانيه ماشي زبده اللي فيها دهون نباتيه. غندهن المول ديالي مزيان بالزبده وغناخذ الورقه ديال الفيلو اللي قمت بالتقطيع ديالها مسبقا. ما بين كل ورقه وورقه غندهن بالقليل من الزبده المذابه. هي كل حشوه غتحتاج ليا تقريبا 4 ديال الاوراق اللي غنخالفهم في العماره في الوضع ديالهم في الاناء ديال الطهي ديال المافن. غنخالفهم باش نشكل واحد النجمه
ولا نشكل واحد على شكل ورده. انتم كما كتلاحظوا انا غندهنهم بالزبده، غنوضعهم في المكان ديالهم، وغناخذ عاوتاني جوج وحدين اخرين غنقوم بنفس العمليه. غندهن كل ورقه بالزبده، غير اثناء الوضع ديالهم ما غاديش نوضعهم في نفس الاتجاه، غنوضعهم في الاتجاه المعاكس باش نحصل على هذاك ليفي ديال النجمه ولا ديال الورده. انا كاين اللي كيقول انها نجمه، انا في الاخر مني كنقوم بالطهي ديالهم كيجيب لي الله بانهم على شكل ديال ورده. كنقاد الجوانب ديالهم، ونفس الشيء غنديرو مع ما تبقى من الاماكن المعده للطهي ديال المافن. القوالب كامله غنشكل بنفس الطريقه كما كتلاحظوا، ونتاكد من انني غنخلي واحد القطعه اخرى ديال ورقه الفيلو غنخليها اللي غنقوم بالتغطيه الحشوه بها في الاخر. هنا خديت كوب معياري اللي كان هو النصف ديال الربع ديال كوب. علاش؟ باش تجيني الحشوه متساويه، باش نتاكد من انني وضعت نفس الكميه ديال الحشوه في جميع لي كاش ديالي بالتساوي. انا كما كتلاحظوا غنقوم بالملء ديالهم كاملين، وغناخذ الورقه غنقطع على شكل مربعات وغنغطي بها الوجه ديال لي كاش ديالي. هادو ما غاديش ندهنهم، اختياري، ممكن تقوموا بالدهن ديالهم، ممكن ما تقوموش بالدهن، حيت حنا اصلا دهنا لي كاش ديالنا كاملين. غندخلهم الفران على واحد درجه حراريه ديال 180 لمده ديال 35 دقيقه. من يتحمروا لينا من التحت نشعلوا عليهم شويه من الفوق باش يتحمروا علينا. اما الا كانت عندكم الفرفاره راكم غتشعلوا الفوق وغتشعلوا التحت، وغتكون المده ديال الطبخ هي تقريبا 25 دقيقه. ممكن تقوموا بالتزيين ديالهم باي شيء. هنا انا قمت بالتزيين ديالهم باوراق الكزبر، ممكن تقوموا بالتزيين ديالهم بالثوم القصبي تحكوا عليهم القليل من الفرماج على السطح ديالهم. انا كنظن بان الفرماج اللي استخدمناه كان كافي اننا بلا ما نزيدوا عليهم من الفوق. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. كنعتقد ان هذا حل ناجح باش ان السيدات ما يبقاوش يتشكاو من الورقه ديال الفيلو اللي كتضيع عليهم في الاخر ملي كيصايبوا المعسلات ديالهم. ما يمكنش نساليو الحلقه بدون ما نحل لكم تشوفوا كيفاش دايرين من الداخل. جد مشهيين، كنتمنى لو انكم تكونوا هنا باش تشموا الرائحه ديالهم. طبق اكيد غيضيف لمسه على الموائد ديالكم في هذا الشهر الكريم. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون للاعجاب ديالكم. اللي كيشوفوا لاول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. وممكن تقوموا بارسال التطبيقات ديالكم ديال الوصفات على المواقع ديال التواصل الاجتماعي اللي عندي، اللي هي الفيسبوك والانستغرام بنفس الاسم اللي هو مريم رودي. وانا نقول لكم نشوفكم في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله.